في بالكون مدام أديل هيدي اللي بالوجه. ايه الطابق الأول. ايه ايه مثل ما هو قشط عليها. شو؟ على سيارتي؟ شو لونها؟ شو لون السيارة وقع عليها البلكون؟ شو لونها؟ شو لونها؟ أنا كحلية لون سيارتي. ما مبين شو لونها، عرفناها من اللي بعده متفاجئ. شو لون السيارة؟ ما كأنه سيارتك، كأنه واقع شي سيارة ثانية. مش عم يقبل الواقع. لا ابدا. لك أنا كحلية لون سيارتي. ما بعرف، ما مبين اللون. رولا ما عمل شيء، عيونك عم يضحكوا. مش عم تصدق عم. مثل ما هو، حتى مدام أديل كانت على البلكون. هي peluche، فيها peluche على الازاز الوراني. والله بصراحة ما مبين. أنا كحلية لون سيارتي. طب مش أنا ما خصني وتضحك. وشعري بعمل عند حلاق. okay. سباق وز. خليه ورانا. راحت لهون بلكي هربنا. يقطع عبك. بحبه مشوى. خلص ما فيك تقول بحبه مشوي. ايه خلص خلص. خليك هربنا والله انا. السنجرجي. خليها عبرك شو masochiste. شو؟ masochiste.